شاء الله ما ناكلوش عليه strike وبر. Voilà يا جماعة، لهنا وصلنا l'immeuble نتاع RBK، كي قاعدين نتراو B24 في ال pôle في ال technoparc تاع حي الغزال. حاسيو bref، هاي let's go نشوفوهم est-ce que موجودين غادي ولا. هاي sorry نسيتكم يا جماعة. هاي هاي normalement à gauche, à droite plutôt. سلام. شنو الكود؟ يا ربي برشا شمس حتى برجولية. RBK نهار ياسر سخون. Yo what's up tout le monde، مرحبا بكم الناس الكل في RBK. خلينا نحكي لكم شنو هو en général حكاية RBK. RBK هي Reboot Camp، مش حاجة اخرى. So I was invited by RBK ال lancement officiel نتاعهم، حبيت نشوف شنو يعملوا شنو ما يعملوش. جاو برشا وزراء برشا عباد مهمين في الدولة حاسيلو الكل، قالوا شنو ال programme اللي باش يقريوه لل students ولا الطلبة اللي باش يجيو يتسجلوا لهنا. وحسب ما فهمت من ال lancement وحسب ما فهمت من العباد اللي حكيت وعطات speech، حاجة intéressante على الاخر وحاجه طيارة على الاخر. حاجة باهيه هو انه العباد اللي يدخلوا يقراو هنا t'as pas besoin يكون عندك ديبلوم ولا même pas ماخذ الباك، ولا مهما كانت ال formation نتاعك ومهما كنت انت منقاري ولا شنو عندك وش ما عندكش. هنا اكثر حاجة يقدروها واكثر حاجة عجبتني انا في الحكاية، هما يقدروا شنو عندك لهنا، يهمهمش فيك شنو المستوى الدراسي نتاعك. Juste ال condition الوحيدة هو انه عمرك يكون فوق 18 عام. ال programme مش انا باش نحكي لكم عليه détaillé، فما شكون اللي يقراو لهنا ولا responsable باش نحكي لكم عليه détaillé juste شوية اخر. اما اكثر حاجة عجبتني كي تدخل لل local تلقى baby foot وتلقى PlayStation 4 وتلقى yoga instructor carrément، عندك instructeur نتاع يوغا جاي يعلمك كيفاش ترتاح بالك وكذا، وعندكم psy خاص بيك يفضل لك مشاكلك انك كيفاش مشيت تجري ورا deux وما خلطتش عليه. بالرسمي حاجة magnifique، وين اللهوه هذه الكل بالرسمي يخرجوا منك عبد اخر. كما قلت لكم احسن حاجة عجبتني هما انهم يقدروا شنو عندك هنا، مش شنو عندك اوراق ولا شنو عندك في مكتوبك ولا هو. تمارا المجالي من RBK, the project manager for RBK Tunisia. Okay, we will have two programs, which is Bootstrap and Immersive. The Bootstrap it will be 6 weeks. Immersive it will be 3 months for the student. The Bootstrap you will have technical skills, you will have soft skills, you will have kind of life skills as well. You will be trained for 6 days a week, 8 to 10 hours a day. Immersive حيكون الوضع مكثف اكتر، حيكون التدريب مضغوط اكتر. 6 days a week, 12 to 16 hours per day for 3 months. After the bootstrap you will be ready to enter the immersive program. بس بعد إذا بتفوت immersive لحال you will be ready to the market to get a job in the market. Talk about the immersive program. The immersive program it will be 3 months, which is 12 weeks. 6 days a week from 12 to 16 hours per day. You will take mainly JavaScript language with another languages as well, soft skills, technical skills, life skills. We have a big team of instructional team, and we have a counselor, we have a yoga instructor, we have the environment وال space where we have lecture rooms, labs, outside area, social activities as well. It will be provided inside the program. I want to mention one point, which is إحنا we have international partner and we have a local partner as well. So our students could work with big companies in Silicon Valley, San Francisco, US, UK. Maybe you will work in Emirates, anywhere in the world, even like Facebook, like Twitter, like the big companies around the world. And we have a lot of success stories. Keep your eye on our Facebook page. خلاص. Voilà يا جماعه، هنا وصلنا اخر الفيديو. J'espère عجبتكم. بالرسمي راهي حاجة magnifique، حاجة ياسر طياره. واحد من الناس كان ما جاتش عندي مشاغل اخرى راني جيت لهنا معناتها carrément. T'imagines معناتها si قال لك من الاخر كان عندك في مخك وانسان genius وعندك ما تحكي في روحك وكل، تنجم توصل تخدم في شركات كيف فيسبوك، كيف جوجل، كيف تويتر، معناتها which is the dream معناها. وتنجم تخدم حتى وانت في دارك هنا في تونس من غير ما تخرج لبرا، ولا bien sûr avec la possibilité انك تنجم تخرج لبرا. باش تسجل حكاية سهلة على الاخر يا جماعه، راهو هاني نقول لكم من توا راهم مش باش يقبلوا اي واحد معناتها بالرسمي يعملوا لك test وفما formulaire يتعبى، معناتها مش اي واحد سلام بالله خلينا نمشي نجرب، لا معناتها بالرسمي باش يقبلوا عباد بالرسمي ils sont prêts à s'engager. تتلقاو كل شيء في ال description، ادخلوا لوتا description تتلقاو ال link ال page فيسبوك، الانستغرام، تلقاو surtout ال link وين تنجموا تعملوا l'inscrit وين تنجموا تعملوا ال formulaire. حاولوا ما تفوتوش سبتمبر يا جماعة، خاطر هما في سبتمبر normalement ما نعرفش هما يبداو يقريو وقتها ولا بعد بشوية، اما حاولوا ما تفوتوش شهر سبتمبر. راهي opportunité ما صارتش قبل، opportunité طيارة على الاخر، محلولين هما déjà في برشا فروع في ال US، في اردن، في فلسطين زاد يظهر لي، وهنا حلت في تونس. So profitez يا جماعة، بالرسمي راهي حاجة épique. So تلقاو في ال description كل شيء. Voilà يا جماعة، لهنا وصلنا اخر الفيديو. قولوا لي في les commentaires شنو رايكم، فرقعوا ال like button كان عجبتكم الحكاية، راهي حاجة épique على الاخر. Surtout انا فما بلاي ستيشن 4 وفما بيبي فوت، نجيو نلعبوا تراح لهنا. تجيو الفيديو هذه مع اصحابكم، حتى كان تعرفوا شكون يلوج على خدمة عمره 18 19 20، تعرفوه génie في مخه ما قاش خدمة ولا قرايه يلوج على ما نعرفش، اي واحد تعرفوه انه عنده potentiel لهنا قوي برشا وينجم يوصل لبعيد، ابعثوا له الفيديو هذه ولا ابعثوا له ال link في ال description. Sinon فرقعوا ال subscribe button guys and see you in the next video. Peace.